شو محمود وين رايح؟ يا الله مو معقول هالصدفة، يا الله ما اسكت، شو عرفك انه بدي مي مغلية مشان اعمل كاسة شاي؟ ايه ستي بس هدول الميات المغليات مو الك، لكلمي الدجاجات، انت بشربوا مي مغلية بركي بيجي البيض مسلوق، وشو رايك تحط لهم معلقة سمنة بركي بيجي البيض مقلي؟ يا ولا دخيلك هالولد جرأني. يا جماعة حطوا لنا like واشتركوا بالقناة عشان ما انشلت. يا ربي دخيلك ما عاد شي وقت الأذان، والله رح موت من الجوع والعطش. محمود شو اليوم؟ الجمعة ستي. الجمعة. ايه قوم قوم اسقي هالسبيعة، احسن مالك قاعد قوم. ستي نازلة المطر برا. لا تحطها حسين، قوم خذ الشمسية واطلع اسقيها. محمود تاخذ هالكاسات وصحون لامك، ما بقى دقيقتين لاذان المغرب، خليت اليوم على سليات امبارح، عندي اياها شو في حدا بيترك سليات امبارح لليوم؟ حاضر ستي جيت على طول، انا ما في غيري. بسرعة بس امي لاني جوعان كثير. كسرتون يا حقير كسرتون، يلا. معلش يا ام ياسين معلش تحملي، انت صايمة والدنيا رمضان. يعني انا بس بدي افهم هدول هيك مين هيك بطبقهم فوق بعضهم؟ معلش يا ام ياسين باقي دقيقتين للافطار، طولي بالك طولي بالك. على فكرة الحق مو علي، الحق اللي تاركهم لهلا ومطبقهم هيك فوق بعضهم، مين هيك اللي مطبقهم اصلا فوق بعضهم تاركهم لهلا؟ انت تستفزني يا حيوان؟ قدك قدك ومين ياسين ومين طالع الوحش اللي جواتك يلا. وليه؟ ستي انا اخذت مصرياتك كلياتهم وذهباتك كل اغراضك وحطيتهم بشنطاية وحدة، لا تسأليني ليش لاني مسافر فيهم على دبي. نعم شنطايتي حطها من ايدك، ولا ما بتحلم فيها حطها من ايدك. سامحيني ستي. اخ يا الكلبة. باي. Oh my grandfather, hi, how are you? جيت؟ ريتو الله ما كان جاب الغلا، نرع من بيتي ولا نرع من بيتي بدي ما بدي اشوفك هون. ستي مشان الله سامحيني، هي المصاري اللي اخذتهم منك وفوقهم 3 اضعاف، بس سامحيني لانه ضميري عم يعذبني. شو؟ ثلاث اضعاف المصاري؟ بعدين ليش لسامحك يا ابني؟ انت اكيد ما ضربتني الا مشان مصلحتي. شو ايمتى رح تبلشي بحب السحور ستي انت وامي؟ يه لك انا سحور لك جدبة صار الظهر، روح توضى وصلي الظهر يلا. شو؟ ظهر؟ وما حدا فيكم عرف يجي بالليل يفيقني لحتى اتسحر؟ والله كنت حاسبة هالحساب، عرفانة هيك بدك تحكي، مشان هيك صورت هالمقطع الفيديو، خذ شوف بعينك. اكل، ماني جوعان اصلا، انا ماني جوعان. محمود لك قوم في الصحة التيتة ما عاد تلحق، رح يأذن الفجر يا خلص ما بدي اكل، قلت لكم ما بدي اكل، ما حدا يفيقني، ما بدي اكل. طيب انا هلا داخل نام، ما حدا يفيقني لأذن المغرب، خلص. محمود تعال ساعدني عم نسي جرة الغاز. لسه عم تتأفف يا كلب. خذ هي. جدا لانه ما لا ستي والله اجيت، خلص خلص ان شاء الله خلص. خذ هي كمان. اشتركوا بالقناة واستنوا منا كل جديد. تيتي انت كيف بدنا نحسب صيامك؟ صح صح ستي، كيف ضحى ريشك صار المغرب؟ ستي اتركيني بحالي، امبارح للساعة 6 الصبح ما قدرت نام. قوم اتوضى وسلي ولا؟ خلص ستي قمت. يا الله ايمت رح يأذن ستي، رح موت من العطش. قدام قدام واخيرا. الله أكبر. اللهم اني لك صمت وبك امنت وثبت الاجر ان شاء الله. والله انت عن انو صيام عم تحكي، وانو اجر الثواب هدول اللي رح تاخذهم؟ شو انو صيام ستي؟ الله يسامحك، الدنيا رمضان وانا صايم. والله ضحكتني، يعني إلك خبر انه رمضان؟ طبعا إلي خبر، معقول يعني ستي كنت صمت لكن وعذبت حالي هيك. كول كول احسن ما اقوم تحبسك يا ولد. بلشتوا ياسين؟ حلين ابو ياسين، شو اجيت؟ تاخرت بشغلك اليومي. بدي اشرب مي، اليوم الصيام كان متعب كثير. يعني انا بس مشتي اعرف شغله، ليش بتقولوا انه الصيام صعب؟ نعم. يعني ليتني انا جدي كل النهار صايم بس ماني تعبان مثلك. اكل الولد.